كيفكم يا حلوين؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وتحدي جديد. هلا يوسف بده يشرح لكم شو التحدي. يلا يا يوسف اشرح لنا شو التحدي. اهلين يوسف. هي اذا بتنكب كاسة المي ايوه على المحرة وبتنقطع بيخسر، ومين بيسحبها لهون اول شيء بيكون عنده اعلى الوقت هو الفايز. طيب يلا لنشوف مين راح يبلش. انا الصغير من الكبير. الصغير من الكبير. بلش ببرس. طيب يلا بس لا تنقطع. استنى استنى بلش timer. يلا بدك تعير له، بدك تعير له الوقت لبيبرس. 1 2 3 بلش الوقت. برافو بيبرس، برافو. بتخسر. استنى لسه فينه يسحب. قطعت قطعت. لا يا بيبرس خسرت دغري، خسروك. هن غشاشين، كأنه المحرمة مبلولة من الأول. مبلولة؟ مبلولة من الأول محرمة. طبعا لازم تعيدوا له لبيبرس. طيب لأنه مسحنا لك، لأنه تنشفوا له المحرمة منيح منيح مشان ما تقطع. هي عشان غش هذا. طلعوا ما فيها. ايه غش بيبرس، ما بنرضى الغش نحن. ما فيها نقطة مي. اسحب هي اسحب. استنى الغش مبين. استنى 1 2 3 يلا. استنى استنى لا تسحب لا تسحب استنى. يلا بلشنا. يلا بيبرس بلش. برافو. يلا برافو يلا يلا. معير الوقت يا يوسف. لا لا قطعت قطعت، خسرت يا بيبرس. يلا دور مين اللي بعده؟ انا انا لا انا. okay طيب استنوا هاي نمسح فيها. استنوا قيم شوي كمان لانه هي صارت هيك وهيك. هلا هلا بمسح الكاسة. استني فيها نقطة مي. لا هاي يوسف زبط لك اياها. استنوا استنوا على 24 مشان ما تحكي انه مبلولة. عير الوقت يا يوسف. ايه. بطيء تصطفي سريع بطيء. المهم برافو سارة، برافو سارة. 10 11 لا ما في وقت، هي هو بيزيد. قدرت ما وصلت وصلت. قديش الوقت؟ 18 18 ثانية. ايه ثانية و48 ثانية من الوقت. 18 ثانية و48 جزء من الثانية. ما شاء الله شو سريعة. yes. يلا هلا بناخد الكاسة نحط له اياها. يوسف يوسف بدنا نكتب على ورقة. لا خلص حفظتها 18 ثانية. حطها عليه. okay هلا دورك انت. طيب نعير لك الوقت. يلا بنعد 1 2 3. برافو يوسف، برافو يوسف. صاروا 13 ثانية، 14، 16. خلصت. لا أكمل لآخر الطريق، كمل كمان كمان لورا. لا خسرت. أنا سحبتها أصلا لورا، سحبتها بس لورا. أنت وقفت هون. okay سارة كملت لآخر الطاولة. هلا دور مين ربح يا حلوين؟ أنا. برافو سارة، برافو سارة. يوسف ثاني عن ثالث. بيبرس، بيبرس خسرت كمان التحدي. ايه يلا بلكي التحدي الجاي بتكون ربحت. نعمل واحد ثاني. هلا خلص الفيديو، bye. bye.